هجيم الزمان بربعنا عقلنا عقل وصرنا ننكس عالسما الزرقاء عقل يا ابو عقل تنشوف شو عندك عقل كم العقل يعطيك من طعم وجنى أنا يوسف ما قصدي اليوم عقلك ولو عقيتني ما بريد عقلك وعبالي ما حصدت يشوف عقلك عأي ناحي مشرع البيابة ليلي قرش والقرش بي ربي كرش يا ابو قرش والقرش بي ربي كرش لا تفتكر بالقرش تكرشني كرش طلقة وطلقة ما منحسبها كرش لما نصفي بالعقول حسابنا والبراحينا سبت بر القرش برهان مهما كان بر القرش بر هاين ما رح يربح بها الموضوع برهان يا اخو اذا بتطلب اهل العقل برهان بدنا تفهموا أهل اللبايب إن كان عندك
كان عندك شيء من عقلك فرش، لولا المصاري ما حوى بيتك فرش. أوه، ولولا المصاري شلت عراسك فرش. تبيعنا من الكستنا وأكيدنا وهبنا حياة. الدنيا الواسعة اسأل بنوها، الدنيا الواسعة اسأل بنوها، اسأل الأبحار إذ تزخر بنوها. لولا المال ما قدروا بنوها، لحد اليوم كان بقيت خرابة. كون ربنا آدم وضع فيه العقل فيركز بأحسن وضع. أول ما كون ربنا آدم وضع فيه العقل فيميز بأحسن وضع. وقال له بقرشك ضل عن دربك وضع، إن عملت له حساب مبينة. زيدها وشفنا عمرها، الدنيا من حلوها ذقنا عمرها، وعرفنا زيدها وشفنا عمرها، وفرضنا المال شي مرة عمرها، هدمها بدون عقل ولا صوايا. وفرضنا المال شي مرة عمرها، هدمها مجانب ورأي الصوايا. Oh,
مين الوخز خيو واحشاء وفقر لما قرا عن فقر احوال وفطر اوف هابيل مع قابيل من محنة فطر شب القتال بيناتهم مش بيننا وفي راحينا بينهم نسمة هوا واللي ما عنده عقل عجهنم هوا واللي تمتع بالعقل جني بنا وفي راحي سطح الأرض عاري وبن بعقله بمجهود التراب من جلو آدم افكار وغير
الدرب مالوا منجلوا شو طلعوا بالزرع يلعب منجلوا لولا مكان المال تأسيسه بنا والفراح يا اعتبرنا عابص مايس ورقتين بتلعب ورقتك بلعب ورقتين نزل آدم لنا وتوبوا ورقتين وبجمع ولولا المال ما شافت يا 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 با أبو ينقدم لنا وتوبوا ورقتين ولولا المال ما لبست يا با لين لين لا يا لا لا يا يوم وقف الراحة يا قلب يا وجود الحي ما بتعمير الدين الباري شرع لما بتعمير الدين الباري شرع بالعقل حددها وبالشرع شرع اوه آدم مكان المنجل وكفه شرع لو ما يدل العقل عسر الجنة وفي الراحة آدم لو كنت بالمال ثاني بعقله كان عطف المجد ثاني العقل أول وكان المال ثاني إنت بتقولها وقال لك تايب وحتى الدولة بس تستخسر وحتى الدولة بس تخسر مالها بيستعمروها كل سكان الدنا والفراح يا دار Yeah.
والشعر هالكون مالي يا ابوي وانا بخليك لولا دفعت مالي تغني بالصباح وبالغياب يا ابوي وبقدر صخرك بدفع مالي تغني بالصباح وبالغياب سيرها عقالها الدول الجهل عم سيرها عقالها وبالمال ما بيعنق زوع عقالها ولما عليها يصل عقالها رغم الفقر بتظل تتحدى الفنا الراحي صميم الجهل شاعر وبمالك مين بالمعمور شاعر ولو ما العقل ما سويت شاعر ولا عبيت من مالك جيال ايش حلوي حاكم وعنده حكم ويشحب سلاحه من هناك ومن هنا وفي راحي Oh, yeah.
بمال الكون منا ما ربحنا وجود الكون منا. يا ابوي العقل والحرب والمتزاف منا ولمال الغير عم نحن الراي يا با ليلي هيني العقل العقل والحرب والمتزاف منا ولمال الغير عم نحن الرقابة ليلي هيني لما علينا الجهل مال صار الزمان وجودنا على الأرض مال. نحن العرب لما علينا الجهل مال صار الزمان وجودنا على الأرض مال. تنقول قلة مال عنا كنوز مال لو في عقل كنا صنعنا سلاحنا. كلها لقمتك بالجهل كلها لقمتك بالمال كلها يا العرب أمي عريق الجهل كلها بأوروبا شغلوا الأسواق كلها وبقلة عقلهم باعوا العرب. هيني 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 بأوروبا شغلوا الأسواق كلها وبقلة عقلهم ضاعوا العرايب. هجين الزمان بوضعنا عقلنا عقل وصرنا نكس عالسما الزرقاء عقل. يا ابو عقل تنشوف شو عندك عقل كم العقل يعطيك من طعم وجنى وبالراحل ولو عقل
قيت لي ما بريد عقلك وعبالي ما حصدت يشوف عقلك عأي ناحي مشرع البيابة ليه ليه